Donc salut, donc la deuxième leçon, quelques propriétés de l'air et ses constituants. Donc عنوان الدرس هو بعد خصائص الهواء ومكوناته. غنتكلموا في الدرس على الخصائص الهواء. ما هي خصائص الهواء؟ ومن ماذا يتكون الهواء؟ إذا الهواء هو جسم كيكون في حالة غازية. إذا أهداف الدرس savoir que l'air est compressible et expansible، يعني ما التعرف على أن الهواء قابل للتوسع، قابل للانضغاط وقابل للتوسع. savoir que l'air a une masse، التعرف على أن الهواء كتلة. و connaître les principaux constituants، التعرف أيضا على المكونات الأساسية للهواء et leur pourcentage، يعني النسبة المئوية لكل مكون. إذا في التجربة العنوان الفقرة الأولى هو لا كومبريسيون إي إكسبانسيون دو لير، الانضغاط وتوسع الهواء. إذا في التجربة عندنا برونون إن سيرانغ غوليي أن مانومتر. إذا أخذنا واحد لا سيرانغ، واحد المحقنة مرتبطة في يعني في هاد لوريفيس ديالها بجهاز مانومتر. Bien sûr, le manomètre, c'est un appareil de mesure avec lequel on mesure la pression du gaz emprisonné dans la seringue. Bon, donc, par exemple, la pression atmosphérique, donc la pression c'est 10 000 13 hectopascal. Maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? Donc, on va tirer maintenant au contraire le piston de la seringue. Donc, dans un premier temps, on va tirer le piston. Donc, سندفع المكبس. وفي الخطوة الثانية سوف يعني on va pousser plutôt on va pousser le piston، يعني سوف يعني دفع المكبس، سوف ندفع المكبس. والخطوة الثانية غادي نفا تيري، سوف نسحب المكبس. شوفوا ماذا يحدث على مستوى الحجم ديال الغاز يعني محجوز داخل المحقنة، ايضا الضغط ديالو. اذا في الحالة الأولى لوسكو كومبريم لاغ، عندما نضغط الهواء سون فوليوم، شنو كيوقع؟ يعني خدينا الفوليوم ان ميكروس، يعني في الوسط في كنضغطوا الهواء، ها هو الهواء يوجد هنا. اذا كنلاحظوا بان الحجم مقارنة مع هذا، انا مثلا كان عندي 5 مليلتر، هنا صبحت 3 مليلتر. اذا الحجم كيسكيلا دونك سون فوليوم ديميني، حجمه خفض تقلص. لا بريسيون هنا كانت عندي باغ اكزومبل دي، هنا كناخذ دي زيكزومبل، كانت 1313 هكتوباسكال، هنا عندي 17 هكتوباسكال. دونك فات يعني تجاوزت القسمة ديال الضغط. اذا إذا بريسيون يعني الضغط ديال الغاز ماذا وقع؟ اوغمون لا بريسيون دو غاز اوغمون، بمعنى أن الضغط الهواء ارتفع. في التجربة الثانية لوسكون ديتون لاغ، عندما يعني نفك الضغط، هنا يعني نفك الضغط يعني بسحب المكبس، يعني بسحب المكبس نحو الوراء. اش كنلاحظوا بان الحجم ديال الهواء كيتوسع، والدليل ان الحجم ديالو هو 7 مليلتر مقارنة مع 5 مليلتر، والضغط كينخفض مقارنة مع هاد القيمة المرجعية. إذا son volume augmente، c'est normal، et sa pression diminue. إذا pour la conclusion كاستنتاج، l'air n'a pas de volume، n'a pas de forme propre. إذا الهواء ليس له شكل محدد، وهادشي كنا شفناه بالنسبة للدرس ديال أولى إعدادي فيما يخص le volume. ولا par exemple كنا شفنا les liquides et les solides، donc les 3 états. كنا شفنا 3 états de la matière. الدرس الثاني شفنا بأن الغاز ليس له شكل خاص، والهواء بما أنه غاز إذا n'a pas de forme propre. بمعنى شنو معنات هاد الجملة؟ ça veut dire que l'air، il كترجع l'air prend la forme des récipients donc ياخد شكل الإناء الذي يحتوي عليه، donc du récipient qui le contient. أيضا شنو هي الإضافة؟ il occupe la totalité du volume qui lui est offert. أكثر من هذا يشغل أو يأخذ ذاك الفضاء أو ذاك الحجم الكلي الذي يسمح له. إذا مثلا كانت عندي قنينة فيها مثلا السعة ديالها مثلا 5 لتر، 1 لتر،
الهواء إلا كان تما غادي ياخد هداك الليتر كلو. بينما مثلا خديت الماء، مثلا خديت درت تما واحد الحجم نص لتر كيبقى كياخد غير نصف القنينة ونصف الآخر كيبقى فارغ. إذا هي الميزة باش كيتميز بها الهواء. الميزة الثانية لا دوزيام بروبريتي كو ليغ اي ان ميلونج دو غاز، أن الهواء خليط من الغازات، وهادشي غنتعرفو عليه في فقرات المقبلة. أيضا أن الهواء كومبريسيبل يعني قابل للانضغاط اكسبونسيبل. إذا شنو معنى كومبريسيبل اكسبونسيبل؟ بمعنى مثلا هذا هو الهواء، مثلا إلا خديت مثلا حيدت الهواء ودرت الماء ولا درت مثلا واحد الحاجة، فإن هاد الخاصية ديال الانضغاط والتوسع ما كيتميزش بها الجسم الصلب والجسم السائل، بينما الجسم الغازي دونك il est compressible et expansible. Lorsqu'on comprime l'air عندما نضغط الهواء son volume diminue donc الحجم ديالو يتقلص et sa température et sa pression bien sûr augmente, c'est normal. Lorsque l'on détend donc l'air, son volume augmente et sa pression diminue. Donc comprimer, détendre, donc comprimer, compression, détendre, la détente ou ce qu'on appelle l'expansion. Donc le ima détente ou la expansion. Donc ils ont le même sens. Bon, ça c'est le dérivat. صور مرفوقة تني شرح هذا المحتوى. المرة الفقرة الثانية اللي هي masse d'air. Donc هذه الهواء كتلة. Donc l'air a-t-il donc une masse? C'est ça la question. Bon, tu dis un ballon. Donc on pèse un ballon gonflé. Donc on mesure la masse. Bon, on pèse, c'est mesurer la masse du ballon petit gonflé. Bon, on a dit la première étape, le ballon gonflé, donc الكرة المنفوخة الكتلة ديالها مثلا 151.7 غرام. Donc le ballon bon ici هنا bon هنا إما درت مثلا دي كونفلي ولا كونفلي ماشي مشكل. هنا مثلا في الكتابة أنا خديت لو بالون دي كونفلي، ولكن هنا العكس إنه خداو الكرة وزادو فيها وضافو فيها باستعمال هاد المضخة ديال الهواء، زادو فيها واحد الحجم معين من الهواء. et donc et lorsqu'on pèse donc de nouveau donc la masse ديال لو بالون كتلقاو بأن لا ماس اش كتلقاها كتغير. كانت هنا 151.7 دونك رجعت 154.1. بالتالي هنا كنلاحظو بأن لا ماس دونك هنا ارتفعت. ولا جبت هنا واحد الإبرة وفشيت وحطيتها هنا نلقى بأن لا ماس كتنخفض. الخلاصة ديالنا أنه لا ماس أبخي مع لا ماس أفون، يعني الكتلة البدئية مع الكتلة النهائية كيختلفو، هذا هو الأساسي. إذا غياب الهواء مثلا أو زيادة حجم معين من الهواء يعني يرافقه يعني اختلاف في الكتلة، بمعنى شنو الاستنتاج الوحيد اللي عندنا أن للهواء كتلة. دونك l'air possède une masse. بما أن للهواء كتلة غادي نحاولو نحسبو سي كوا لا ماس ديال لتر دير، ما هي كتلة واحد لتر من الهواء. إذا في التجربة ديالنا دونك هذا تطبيق ديتيرميناسيون دو لا ماس ديال لتر دير. دونك نحاولو نحددو الكتلة ديال واحد لتر من الهواء. دونك اون بيز ان بالون غونفلي، دونك كنقيسو واحد القنينة ولا كرية مفوقة، يعني كنلقاو الكتلة ديالها هي لو باسكيتبول باغ اكزومبل لقينا 314.8 غرام. On vide un litre d'air du ballon dont la bouteille remplie d'eau grâce au dispositif ci-dessous. إذا كنجيبو هنا واحد الأنبوب اللي كيمر من خلاله الهواء،
وهاد القنينه كتكون يعني السعه ديالها 1 لتر، وكنحاولوا نفرغوا من هاد من الكره ديالنا نفرغوا منها 1 لتر من الهواء. اذا بعد تفريغ 1 لتر من الهواء كنلاحظ بان الكتله شقالها تناقصات، عندي 314.8 هنا 313.5. اذا غادي نحاولوا نحسبوا فا ايسيي دو كالكولي لا ماس تاع لتر دير. اذا كندير الفرق، كندير العمليه ديال الطرح ودائما كندير الكتله الكبيره ناقص الكتله الصغيره، لان الكتله واحد المقدار فيزيائي موجب ماشي سالب، في كندير الفرق. اذا هاد المطروح هو 1.3 غرام، هي كتله ماذا؟ هي كتله ديال 1 لتر من الهواء. دونك فيما يخص لا كونكلوزيون استنتاج لا ماس دان لتر داير شنو هي الكتله ديال 1 لتر من الهواء هي ماذا؟ هي 1.3 غرام. هي 1.3 غرام يعني على بريسيون نورمال فيما يخص الضغط العادي، لان بالنسبه لا الكتله ولا الحجم ديال الهواء كيتعلق بالظروف يعني ديال التجربه، خاصه الضغط ودرجه الحراره. حتى درجه الحراره كتاثر على هذه الكتله ديال الهواء. اذا لو ترويزيام باراغراف سي كومبوزيسيون دو لير يعني مكونات الهواء. دونك l'air est un mélange constitué en volume ديال دونك الهواء هو خليط من واحد الغازات، لان هذيك الغازات لا ترى بالعين المجرده. مثلا كاين غاز الاول اللي اكتشفوه هاد لونطونوان لوران لوازي لافوازيي بلوتو، كان اكتشف ثنائي الاكسجين. هاد الغاز سماه بثنائي الاكسجين، وهاد الغاز كانوا اكتشفوه هاد العالم وجد انه لازم يعني ضروري الاحتراق، وايضا عطى النسبه المئويه تقريبا ديالو في الهواء يعني 21%. كاين غاز الثاني اللي كيحتل واحد النسبه كبيره من الهواء اللي هو N2 اللي هو كيتسمى ثنائي الازوت لو ديازوت، وهذا سي لو ديوكسيجين، والنسبه المئويه ديالو هي 78%. وكتبقى تقريبا واحد النسبه ديال 1% اللي كيحتلوها غازات اخرى، مثلا غازات اخرى مثلا ثاني اكسيد الكربون، حادي اكسيد الكربون، الارغون. وهنا بيان سور فين كنتكلم على الهواء كنتكلم على الهواء الطبيعي اللي كيكون في الطبيعه، ان الهواء هاد النسب التي تم تقديمها بالنسبه للهواء الطبيعي. إذا le dernier paragraphe c'est le modèle particulier de l'état gazeux. إذا النموذج الدقائقي للحالة الغازية. On a vu qu'il y avait dans l'air 4 fois plus de molécules d'azote que de molécules d'oxygène. On représentera donc par exemple l'air contenu dans une seringue par exemple. إذا كنا شفنا بالنسبة للنموذج الدقائقي بالنسبة للحالات الأولى إذا دي 3 للمادة، إذا نستعمل النموذج الدقائقي لتفسير مثلا ولا يعطى واحد الوصف بالنسبة للحالة الصلبة والحالة الغازية والحالة السائلة. مثلا الحالة الغازية خدينا الهواء كغاز وهو كيكون في حالة الغازية، وغادي نستعملو النموذج الدقائقي، وقلنا بأن الهواء كيتكون من مكونين أساسيين اللي هو مثلا ثنائي الأكسجين. هذا الثنائي الأكسجين اللي مثلناه بهذا القطر بالكرة ولا دائرة حمراء، وثنائي الأزوت اللي مثلناه بكرة أو دائرة زرقاء، دونك باغ اون سفير ولا باغ اون بول بلو. إذا إلا كانت مثلا كانوا عندي جوج ديال الجزيئات ولا كانوا عندي دو بارتيكول ولا دقيقتين من ثنائي الأكسجين، يعني كنشد هذاك العدد ديال ثنائي الأكسجين كنضربو في 4 كيعطيني 8، غنلقى 8 ديال غنلقى 8 سفير bleu qui représente le gaz de diazote. هنا في la première expérience هنا عندنا la détente، عندنا l'expansion، عندنا يعني فك الضغط، عندنا التوسع. بينما في التجربة الثانية عندنا ديال الضغط، donc le piston a été poussé et donc vous voyez donc le volume هنا كنمثلو، لأن لاحظت بأن هاد الدقائق
les particules sont rapprochées, alors que ici donc les particules sont très éloignées et occupent également tout l'espace qui lui est offert par la chambre de la seringue. Et donc expliquons la pression quand l'air donc est comprimé, les molécules sont moins espacées, le volume occupé par l'air est plus petit et donc la pression est plus forte. Donc ici la pression qui est plus forte كتكون كبيرة لأن هنا les particules متقاربين وكاين واحد تدافع اصطدامات ما بين هذوك لي بارتيكول وما بين حتى الجوانب الداخلية ديال المحقنة. بينما هنا الدقائق لي بارتيكول سون تري إلواني متباعدة وما كاينش واحد الاصطدامات بين هاد الدقائق وبالتالي الضغط كيكون منخفض. وكذا هذا هو التفسير. سي كوم سا on explique pourquoi la pression augmente ou diminue lorsqu'on comprime ou on détend le volume ou le gaz emprisonné dans la seringue. Donc la science touche sa fin, donc je vous remercie et à tout à l'heure, je m'arrête ici.